سير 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 ليس شعار يلقى على المسامع، بل تحول لنهج فيه مملكة تسير نحو الأمام بحثا عن الاستثمار في البنيان والإنسان. سير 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 اخويا سير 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 معاك ان شاء الله سير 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 اخويا سير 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 معاك ان شاء الله. Bon. عاود انا راح نسكسيكم وانتم تريبونديو. هذاك تعرفوه؟ ما تريبونديوش. Bon. انت هذاك تعرفه؟ ما نعرفوش. انا ديد واش ما تعرفوش؟ نعرفو بالسيف. وده انا قلت لك بالسيف، ده انا سكسيتك لا تعرفه. ما نعرفوش. ده انت تعرفوا ولا ما تعرفوش؟ ما نعرفوش. انا ديد واش ما تعرفوش؟ انا عمري ما شفت figure هكذا. إيه؟ واش شفت figure هكذا انت؟ هز راسك انت. وانت تعرفوا هذاك؟ شكون؟ ده ذاك الباندي. واش بيه؟ ده ذاك سرك، ده انا نسكسي فيك الا تعرفه. وعلاش تحوس عليه؟ انا بوليس راه تحوس عليه، ده هذاك سرك. وانت واش داك لي؟ انت انا نسكسي فيك الا تعرفه. شكون؟ ده هذاك الباندي. واسمو؟ اي راح انت كملي. اسمعوا يرحم والديكم، الا كاش واحد منكم يعرف هذاك اللي راه مصور ليه يقول لنا عليه، على خاطر هذه 3 مرات وهو يهرب لنا ولازمنا نحكموه. لازمنا.